يلا خالد. ليه اضرب صواريخ الناتو علي؟ اضرب صواريخ الناتو علي. اضرب صواريخ الناتو علي. معك يا عمار. 30 25 10 2012. يلا يلا يلا. ابو البركة طلع مصطفى شاكر اللي وين؟ هون هو طلع. في تحت كمان رشاشات. طارق وين؟ هو انا ولا ابراهيم، يا ابراهيم، ابراهيم وقف. 30 25 10 2012. ايه حمزة، إيه نزلوا الصاروخ لسه ما ضربوه، نزلوه بين الزيتون، لسه هلا عم يحضروه بين الزيتون. ايه ايه. الله اكبر. عند التوتر. عم صور، عم صور. ايه خلاص يلا ماشي. يلا سلام. هيك. هو مين هو؟ عباس.